لابد وأنك صادفت هذا الفيديو في الآونة الأخيرة. فتاة تغني بحماس. ديلان تشتاك هي ابنة هذا الرجل المقعد الذي يصل إحساسه حتى ولو كانت كلماته معدودة. هذا الرجل الذي يبدو ضعيفا كان يوما ما الرقم 1 في تركيا والعالم، يحمل لقب الإمبراطور، وإحساسه يصل للناس قبل صوته، لكن رصاصة غدر أقعدت ومنعته من الوقوف على المسرح من جديد. وبعد سنوات طويلة من العلاج ظهر أمام الجميع وغنى أغنيته المفضلة مع ابنته وبكى من شدة تأثره. نهايته الحزينة هذه تذكرنا ببداياته القاسية والصعبة التي عاشها مع إخوته ال7 في غرفة صغيرة. ترك مدرسته بعد وفاة والده وباع الشاي في الشوارع، كما عمل كسائق حافلة وجرب كل الأعمال القاسية، ثم غنى في الأعراس والمطاعم، وصدفة قادته ليصبح أسطورة الغناء التركية بعد أن أصدر أكثر من 40 ألبوما. أيقونة الغناء إبراهيم تاتلس. كيف أصبح أحد أشهر مطربي البوب أرابيسك وأكثرهم نجاحا؟ ولماذا تعرض لأكثر من محاولة اغتيال؟ قبل متابعة هذا الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وضغط زر الجرس والإعجاب بالفيديو. ولد إبراهيم تاتلس في مدينة أورفا جنوب شرق تركيا من أب عربي الأصل وأم كردية. فقد والده في طفولته ليعيش طفولة صعبة برفقة والدته، وهو الأمر الذي أبعده عن مقاعد الدراسة. في سن 18 وتحديدا عام 1970 أصدر أول شريط له ولم يكن معروفا بشكل كبير، ليبدأ بعدها الغناء في الحفلات والأعراس، حتى اكتشفه أحد المنتجين عام 1976 وعرض عليه العمل سويا ليصدر أول ألبوم له في العام التالي، وكان بعنوان أياندي كوندورا، الذي يضم أغاني مثل أياندي كوندورا وأينديم جولوم باينا. حقق الألبوم نجاحا كبيرا واكتسح الأسواق، ليصبح تاتلس أحد أهم المطربين في ذلك الوقت، ولمع اسمه في أنواع مثل الموسيقى الشعبية التركية والأرابيسك، وبدأ يترجم أغانيه السابقة التي كان يغنيها باللغة الكردية إلى التركية. ومن حينها جاءت الألبومات الناجحة واحدا تلو الآخر، مثل ألبوم يلان عام 1983، وبعد سنتين جاء ألبوم مافي مافي، وتبعه عام 1987 ألبوم الله الله، ليكون مجموع ما سجله خلال 40 عاما 42 ألبوما تمكن من خلالها أن يصل إلى كل منزل تركي وعربي. هذا النجاح الكبير الذي حققه في الغناء رافقه نجاح كبير أيضا في السينما والتلفزيون. السينما والتلفزيون. بدءا من عام 1987 ظهر إبراهيم تاتلس في 37 فيلما وبرنامجا تلفزيونيا. هذا العدد الكبير من الأعمال يتناسب مع عدد ألبوماته، والسبب في ذلك يعود إلى أن المطربين المشهورين في تلك الفترة كانوا يؤدون بطولة أفلام تحمل ذات اسم الألبوم. عزز هذا الأمر من شهرته بشكل كبير ليصبح الرقم 1 في تركيا. وبعيدا عن السينما، لدى تاتلس أيضا تجربة ناجحة في مجال العروض التلفزيونية، فبدءا من عام 1993 وحتى عام 2011 كان يقدم أحد أكثر العروض مشاهدة في تركيا، وهو برنامج إيبوشو. وعلى المستوى التجاري أسس تاتلس عددا من المطاعم، كما شارك في مشاريع البناء مع الشريك التجاري علي سايلدز في العراق. ويعتقد أن ثروة تاتلس تبلغ 80 مليون دولار في الوقت الحالي. تزوج تاتلس للمرة الأولى في أورفا من فتاة اسمها عدالات سارة، وأنجب الزوجين 3 أطفال، وهم أحمد سالم وجولشين سارة وجولدن فراح. وفي عام 1979 بدأ علاقة جديدة وأنجب طفلة تدعى ملك زبيدة. وبعدها بفترة وجيزة تطلق الطرفان بسبب خلافات عائلية، واتهم تاتلس بتعنيف زوجته في أكثر من مناسبة. وفي عام 2011 تزوج من إيشيغول يالدز في ألمانيا، وذلك عندما كان يتلقى العلاج هناك بعد محاولة اغتيال نجا منها بأعجوبة.
وأنجب الزوجان ابنة اسمها إليف، ثم انفصلا بعد عامين. محاولات الاغتيال. لدى تاتلس سجل مأساوي مع الحوادث، وخاصة تلك المتعلقة بالأسلحة النارية. ففي عام 1990 أصيب برصاصة في ساقه، وكانت إصابة عرضية. وبعد 8 أعوام نجا من محاولة اغتيال استهدفته بشكل مباشر. أما المحاولة الأخطر على الإطلاق والتي كادت أن تنهي حياته كانت في 14 من مارس عام 2011. فبعد انتهاء برنامجه التلفزيوني غادر تاتلس مكاتب قناة باياز تي في التركية، وكان معه المتحدث باسمه بوكيت شاكيجي. وأثناء دخولهم لسيارتهم هاجمتهما مجموعة من الأشخاص المجهولين، وأطلقوا عليهم وابلا من الرصاص من بنادق كلاشينكوف. أصيب تاتلس برصاصة اخترقت مؤخرة جمجمته وخرجت من الأمام، وأصيبت شاكيجي أيضا في رقبته، لكنه نجا من الهجوم. ثم نقل تاتلس إلى مستشفى في اسطنبول لتلقي العلاج، وخضع لعملية جراحية استغرقت 4 ساعات لإزالة الرصاصة، ولم يستعد وعيه إلا بعد 5 أيام. وبعد فترة غادر تاتلس مستشفى إيجيبادم برفقة الشرطة، وسافر إلى ألمانيا لتلقي إعادة تأهيل مكثف في عيادة مورناو للصدمات، وهناك تعرف على زوجته الأخيرة. وقد يدور في ذهنك سؤال الآن، وهو: كيف لمغنٍ بارع كتاتلس أن يكون عرضة بشكل كبير لمثل هذه الحوادث المميتة؟ لكن نجاحه في عالم الأعمال جعله مستهدفا من قبل المنافسين، كما أن أصول تاتلس الكردية وغناءه باللغة التركية جعله هدفا لكل من الأكراد والحكومة التركية في تلك الفترة، والتي كانت تفرض قوانين صارمة ضد الأكراد. وكانت أولى الحوادث التي تعرض لها تاتلس في 80 القرن الماضي، عندما حظرت الحكومة التركية استخدام اللغة الكردية، ليقوم تاتلس بغناء بعض الأغاني الشعبية باللغة الكردية. وهنا تعرض لهجوم لاذع وحوكم بتهمة الدعاية الانفصالية، لكن سرعان ما أثبتت براءته وتبين أنه غير مذنب. وفي عام 1988 طلب منه رجل الأعمال محمد يلمز في مهرجان ثقافي في أوشاك أن يغني أغنية شعبية كردية، لكنه رفض ذلك قائلا: أنا كردي، لكن القوانين تمنعني من الغناء باللغة الكردية. وهنا أيضا وجهت له بعض التهم، لكنه خرج منها فيما بعد. ليربط البعض بين هذه الأحداث وبين محاولات الاغتيال التي تعرض لها. وهناك أيضا من ربط اغتياله بعلاقاته الكبيرة مع شخصية مرموقة، وأهمها تلك التي تربطه مع التجار العراقيين. فمن برأيك خلف هذه الاغتيالات؟ وهل أنت من محبي النجم التركي إبراهيم تاتلس؟ وما هي أغنيته المفضلة لديك؟